الذي بأوجاعك حملت خطايا العالم، بتحلمك امحو آثامنا يا وحيد الله. الذي بدمك طهرت الناس المسكونة دي، بمراحمك طهر الناس نفوسنا. يا ليسكر يا ليسون يا رب ارحم. يا مسيح الله الذي بموتك قتلت الموت الذي قتل الجميع، بقوتك أقم ميتوتة نفوسنا يا قابل القرابين. عن الخطى قدمت ذاتك اقبلت بنا نحن الخطى، لأننا بدون دلة تقدمنا إلى حضرتك قارعين باب تعطف. فهب لنا يا غنيا بالمراحم البر من كنوز طهر أجسامنا، اغسل مسامنا، اجعلنا أهلا لحلول روحك الطاهر في نفوسنا. أمر عقولنا لنعاين، نق أفكارنا واخلطنا بمجدك حبك إلى هبوطنا. نعمتك أظهرت استطارك للعيان، في نفوس عبيدك مجد أسرارك. عند إصعاد هذه الذبيحة على المسبح تضمحل الخطية من أعضائنا بنعمتك. عند نزول مجدك على أسرارك ترفع عقولنا لمشاهدك. عند استحالة الخبز والخسدك ودمك تتحول نفوسنا إلى مشاركة ما تتحد نفوسنا بألوهية. اخلط فينا يا ربنا وإلهنا قلبا واسكن روحك في بعض وجدد حواسنا بقوتك وصيرنا أهلا لمواهبك.
عشرة أعطها مساقة روحية لنستطعم مساقة أسرارك المحيية. نتقدم إلى حضرتك تلقينا برحمتك وحل داخلنا بالمحبة، املأنا من خوفك قلوبنا بشوقك، تلقي فيك طهر حواسنا بدموعا نقية واغسلنا من أدنى لحلولك وأواني مطهرة لقبولك، لكي بصوت جسدك نؤهل لصوت نعمتك، وبشرب دمك نؤهل لحلاوة محبتك. وهبت لنا أن نأكل جسدك علانية، أهلنا للاتحاد بك خافية، وهبت لنا أن نشرب كأس دمك ظاهرا، أهلنا أن نمتزج بطهارتك سرا. وكما أنك واحد في أبيك وروحك القدوس، نتحد نحن بك وأنت فينا، ويكمل قولك ويكون الجميع واحدا فينا. اسمك ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء.